بونجور تو الموند. الدرس اللي غادي نشوفو اليوم ديال لي كونجوغيزون غادي يكون بمثابة نهاية الكابوس اللي كيخلع التلامذ. الكابوس هو لو كوشمار. دونك لا كونجوغيزون كتشكل بالنسبة للتلامذ ان كوشمار. التلامذ ولا أي متعلم غادي يتعلم اللغة الفرنسية. اليوم غادي نشوفو هنايا tous les verbes de premier groupe au présent. هذا هو الدرس ديال اليوم. لا ديمارش الطريقة كيفاش ندير. Je retiens le radical et je laisse tomber l'infinitif ER. خاصني نقول je supprime ولا laisse tomber c'est un langage familier ما عندنا غلط. المثال إذا كان عندي un verbe n'importe quel verbe ديال premier groupe الانفينيتيف انا خديت هنايا الفيرب شيرشي شنو غندير؟ غادي نديزيني الانفينيتيف شنو هو او ار كيبقى لي هذا كيتسمى لو راديكال شيرش غنهزو من هنا نحطو هنايا هاهو شيرش عندي هنايا لو راديكال الجذع ديال الكلمة ما معاش الانفينيتيف هذا هو اللي غنخدم عليه. Alors, à ce radical, يعني هذا, j'ajoute la terminaison du présent de l'indicatif. شنو هي la terminaison؟ هي E, ES, E, ONS, EZ, ENT. Je عندها E, tu ES, il, elle, on. بزاف الناس كيغفلوا هذا لو pronom indéfini on. يعني عنده la valeur ديال troisième personne du singulier. Il, elle, on عندها E. Nous, ONS, vous, EZ, il ou bien elle, ENT. Alors, je, tu, il, elle, on, les personnes ديال le singulier, nous, vous, il, elle, ديال le pluriel. شنو غندير؟ غادي نهز هذا لو راديكال نحطو هنايا. إلا كان عندي جو غنزيد لو أو. كان عندي تو نزيد لها او اس. il elle on نزيد لها او. nous غنزيد لهاد لو راديكال او ان اس. vous غنزيد لو او زد. il ou bien elle او ان تي. هادو سون دي برونون بيرسونيل كي رومبلاس بحال دابا les élèves les filles etc. سي لا تروازيام بيرسون دو بلوريال كنزيد او ان تي. الوغ هذا كيتسمى لو سوجي ها هو. وهذا اللي هنايا بالكحل كيتسمى لو راديكال وهذا لا تيرمينيزون سوجي راديكال تيرمينيزون. واحد التنبيه هنايا ديال لو فيرب الي اللي كنا هضرنا عليه في الفيديو السابق. قلت لكم لو فيرب الي نو في با بارتي دي فيرب دو بروميير جروب. في واحد التنبيه علاش؟ لأنه هو ما كتنطبقش عليه هاد القاعدة هاد لا ديمارش هاد الخطة ما كتنطبقش عليه لأنه هو quand on le conjugue ما كناخدوش ان سول راديكال. هو عنده جوج هنايا في لو بريزون عنده جوج. في لو فيتور عنده واحد هي اي. في لامبارفي عنده واحد هي ال اكسيتيرا. انا غنوريكم كيفاش. الوغ الي ها هو لو راديكال ال l'infinitif ER. Alors le verbe aller n'admet pas cette méthode car il se fait sur deux radicaux. علاش ما كيقبلش هاد لا ديمارش ولا هاد الخطة؟ لأنه هو أو بريزون il se fait sur deux radicaux. لو راديكال الأول qui conjugue je, tu, il, elle du singulier, il, elle du pluriel هو v. لو راديكال هو v. كنقولو je vais, tu vas, il, elle va. Ils, elles vont. V-O-N-T. Alors, V-A-S, V-A-S, V-A, V-O-N-T. كنجيو nous et vous. هنا كيتبدلو راديكال. شنو كنقولو؟ nous allons, vous allez. Alors, nous all, ها هو لو راديكال al. كنزيدو له O-N-S. vous allez, al. كنزيدو له E-Z. شنو كنلاحظو هنايا؟ Le verbe aller se fait au présent sur deux radicaux. Le radical ou V qui conjugue je, tu, il et il du pluriel. Le deuxième radical al qui conjugue nous et vous. وإلا كنتو لاحظتوا هنايا
تروازيام بيرسون دو بلوريال جبتها لهنا. علاش؟ على حساب لو غاديكال، لأن هي كتبع لو في. جو في، tu vas, il va, nous allons, vous allez, ils vont. صافي. التنبيه الثاني هنايا اللي غادي كاين دي فيرب ماشي بزاف، كيلكوزان عندي هنا دي زيكزامبل اللي حاول هاد لا ديمارش كيقبلوها، ولكن كاين واحد التغيير بسيط سيغ لا فويل على لو فيرب سومي. كنقولو جو سيم، tu sèmes, il sème, nous semons. Accent grave. Je sème, tu sèmes, il sème. Peler. Je pèle, tu pèles, il pèle, nous pelons, vous pelez, il pèle. Peler هي كتقشر شي حاجة، بحال دابا peler une pomme كتقشر تفاحة، les pommes de terre، البطاطا ولا شي حاجة. Le verbe geler c'est un verbe impersonnel كيقبل غير لا troisième personne du singulier. كيقولوا il gèle، هاكا accent grave. كنحيد هاد ER كندير il gèle accent. Peler, il pèle, accent LE. Semer, il sème, accent grave. C'est la même terminaison, ES, ONS, EZ, ENT. بالنسبة jeter appeler هادو عاود كاين الاختلاف في لا فويال وفي لا كونسون. علاش؟ jeter كيقولوا je jette، jette جوج ديال لي تي. je jette، tu jettes، il jette. مكاينش لاكسون هنا. دو تي je jette، tu jettes، il jette، nous jetons، vous jetez، il jette. هاد nous jetons، vous jetez هي اللي غير نو اي فو اللي تقدر تنطبق عليه هاد لا ديمارش اللي درنا هنايا، حيت كيبقى لو غاديكال هو جي او تي. ولكن جو، تو، il et il دو بلوريال كيختلف. علاش؟ لأن كنديرو او دو تي. جيت، je jette، tu jettes، il jette، il jette. Appeler la même chose. J'appelle deux L. Alors appeler هاد او كتولي اي. appeler j'appelle، j'appelle او كتولي اي. وهنايا عوض ان سول ال كنديرو دوز ال. j'appelle، tu appelles، il appelle، ils appellent، nous appelons، vous appelez. وهاد لي فيرب مازال غنشوفوهم في الفيديو الاخر. إلا تبعتو هاد لا ديمارش هاد الطريقة وحفظتوها مزيان، عرفتو تستخدموها، يمكن لكم تاخدو عاود بحال دابا au lieu du verbe marcher، شنو نقولو ان فيرب ديال برومي جروب شونطي، غتاخد شونط تحطها هنايا، تحيد لانفينيتيف وتطبق عليه هادشي هذا. حداك غير من هادو اللي فيهم واحد فيهم واحد الاختلاف مع لو فيرب الي، اما الباقي كلشي كاين بهاد الطريقة هادي. وكنتمنى انكم تستافدوا من هذا الفيديو هذا اللي هو سريع جدا، ومرة أخرى إن شاء الله غندوزو لأن نوتغ طون. أنا راه كنخدم بلي غاديكو باش كنسهل القضية، كنخدم بلي غاديكو باش كنسهل القضية، وغاجيكم هادشي هذا ساهل، ما يكونش عندكم مشكل كاع، تعرفوا غير لو غاديكال. لا تيرمينيزون خلاص راه ضروري خصكم عارفة. إيوا كنتمنى نلقاكم فيديو آخر إن شاء الله، وما تنساوش الابونمون والتعريف بالقناة مع الأصدقاء ديالكم، العائلة والناس اللي كتعرفوا، باش أنا عاود نتشجع نزيد معكم إلا أمان. سينو راه إلا ما كانش كيتصنت لك حد راه بطبيعة الحال غادي توقف. إيوا إلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.